مرحبا. رمضان كريم كمان مرة. كيفكم؟ شو الأخبار؟ ينعاد عليكم مرة تانية. هلا نحن كل أسبوع كنا نطلع معكم كرمال نطلع معكم بنطلع بالفيديو عشان نربح حدا من اللي اشتروا عنا وشاركوا بالمسابقة. هالأسبوع تأخرنا عليكم، ليش يا سيلين؟ ليش متأخرين؟ اللي صار إنه كان عنا عزيمة. صح. ماما صورتها وانت صورتي كمان. يعني انا صورت الافطار. الافطار انا عملت لكم عزيمة بالبيت. ف يعني ما كنا ملحقين صراحة، كان ما شاء الله عجقه كثير، ف عشان هيك ما سحبنا، بس اكيد بدنا نسحب هلا. اكيد، وعندنا اسماء مشتركين وناس كثير شاركت. مزبوط. هلا الاغلب كان عم بيشارك بس ما حابب يتصور. نحن بنفهم يعني طبعا، يعني خصوصية كل شخص، فحنعرض بس اللي قبله يتصوروا. اكيد. ونحن لنهونها اكثر واكثر، هو ذاته السؤال سالناه نفسه هو ذاته، ما غيرنا يعني الا سؤال مرة واحدة. ما نوعنا بالاسئلة عشان اللي حضر الفيديو يعرف يجاوب يعني هالاسبوع. ايه، هي يعني منا مسابقة مين بيعرف اكثر، هي نحن بدنا نربح. ايه، ونفرح ونربح 100%، وخاصة هلا جاي عيد فحلوين يعني. اكيد. قبل العيد. شو رايك نحط اسمائنا بالسحب؟ اشتري قومي. يلا هلا بشتري ارخص شيء بالمحل. بهارات. okay، وحفوت بالسحب. فوتيني؟ okay. بتسألين سؤال ولا لا؟ بدي اشوف لك سؤال صعب بس. طب يلا، شو رأيك؟ ماشي. انا كمان بسألها سؤال صعب، شو رأيكم؟ واللي بيربح بيدخل بفوت اسمه السحب، حتى لو نحن اثنين، تخيل نحن نربح. تخيل. المهم هلا نحن حنورجيكم فيديوهات الناس اللي شاركت، ونحن كمان اللي حنشارك بالسحب. شو سيلين؟ يلا بنجرب. هلا حفتش على اصعب سؤال اساله اياه لسيلين، وهي كمان اكيد انا متاكدة، ونرجع بنعمل السحب. خليكم معنا. okay، هلا معنا ضيفة جديدة كمان. كيفك؟ هلا كرمال ندخلها بالسحب لازم نسألها سؤال. بدنا نسألك سؤال اللي هو شو أركان الإسلام، أو كم عدد أركان الإسلام؟ 5. برافو. هلا دخلت معنا بالسحب. ينعاد عليكم. بدي أعرف اسمك لو سمحتي. سيما مزهر. تشرفنا. الشرف. حبيبة قلبي، بدي أسألك سؤال كتير سهل. في برمضان عدة صلوات، بس في صلاة برمضان بنصليها وباقي الأشهر ما بنصليها، شو هي؟ صلاة التراويح. مبروك، برافو حبيبتي، ينعاد عليك. لنا وعليك يا رب. hi. hi. شو اسمك؟ سارة. سارة، يا عن شو حلو يا سارة. بتحب الفتوش؟ ايه. فيك تقولي لي نوعين خضرة بالفتوش بتحبيهم انت؟ الخيار والخس. برافو. لكن سارة جاوبت صح، بدها تفوت معنا بالمسابقة بالسحب نهار الجمعة. okay؟ رمضان كريم. رمضان كريم. حبيبتي. اهلا وسهلا فيك، ما نتعرف باسمك؟ شهر مبارك كريم ابو مرعي. تشرفنا. شهر مبارك للجميع. ينعاد عليك. ان شاء الله يكون شهر الفرج والبركة. نحن سألناك كرمال تشارك معنا بالمسابقة وانت قبلت. منيح. فنحن بدنا نسألك سؤال هيك سهل. ان شاء الله نعرف نقدر نجاوب. أكيد. حسب علمنا، العلم عند الله. اكيد. شو أهمية السحور؟ شو هو يعني بالنسبة لك السحور شو أهميته؟ أهمية السحور؟ والله عم تسألي سؤال يعني وجيه جدا. السحور أولا أهميته هو موجود بالعرف، وبيلزم على كل إنسان ملتزم بعرف الصيام إنه يكون يتسحر بشكل إنه مثل أهمية الإفطار. الحمد لله. السحور كمان يعني الله عليم له أهمية أولا بالصلاة وبالفكر وبتحضير اليوم يلي بده يبدأ على الفجر. بحكي عن أنا يعني خبرتي الخاصة كمزارع، عندي فوقة بكيرة وعندي شغل جسدي أقوم فيه بحكم عملي، فلازم نكون من خلال السحور اكسب على الغذاء والطاقة يلي لازم لي تا اقدر الحمد لله اقدر اقوم بواجب الصيام. فالسحور موعد الحمد لله الله هدينا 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 هالموعد ولازم نلتزم فيه. ان شاء الله، ان شاء الله. شكرا لك. ممنونين. ونحن بنتمنى تكون الفائزين معنا. ما نحن على كل فائزين، ما زال نجي دائما لعندكم ونحصل على احلى وجبات من الطعام. تسلم تسلم، كلك ذوق. الله يخليك. ميرسي كثير. وهلا سيلين بدها تشتري عشان تدخل بالمسابقة. نشوف سيلين شو حتشتري. يلا يا سيلين. حاشتري ورق غار. ليش بدك تدخلي؟ بدي اعمل لكم شوربة. شوربة شو؟ شوفوا سيلين بتعرف تطبخ على فكرة، مش مزح. هات لنشوف قد ايه حق. بس ما بتحب تصور. 80,000. ما شيء ارخص. طيب. بدخل بالسحب ولا لا؟ بلا، بدنا نسألك أول شيء. يلا. طيب السؤال بيقول شو هي الليلة اللي انزل فيها القرآن؟ ليلة القدر. ليلة القدر. برافو، مبروك. ما بعرف لقيتها بالفصحى. بالسحب. شو؟ شوفوا سليم. انت رجعتيه على فكرة. رجعتها وما دفعت حقها. انت اللي رجعتيها. نسحبك من السحب. خسرتي معنا. على فكرة انت اللي رجعتيها، انا كنت حاطتها. بس ما دفعت حق، اعطيني. ايه بعد ما دفعت، بدي ادفع للصندوق، شو بدي ادفع لك؟ ما انا اللي حاطين الصندوق. يلا لك سيرين دخلت بالسحب. يلا لا بدي اجيب لك سؤال، بس انت سؤالك ما صعب. ما انا شفتي قلبي طيب. انا لا. بس مش صعب، بس بتدفع 80,000 لإلي وبرجعها. لا طلع اغلى، اغلى من 80. ليه عم تصوريني؟ ليعرفوك على حقيقتك. طب مش حستعملهم. طيب خلص وقفت. هات لنشوف. هيدا اغلى اكيد. لا منيح. 95. خلص اشتري مثلك. هو ذات. ما في غيره حبيبتي، انا اشتريته. طب ندفع نص من نص. شيء بنفس السعر اللي انت جبتيه 80,000، وانا اصلا كان على بالي خلطة تعبول المميزة. كان على بالي جربه شوف طيب او لا، فهذا اللي حاشتري. متى فرض الصيام على المسلمين؟ ما بعرف، بس بحس انه من بعد الهجرة سنتين. ايه مزبوط. كنت عم حاول نقلها الصراحة من ورا الكاميرا، قام جاوبت قبل ما نقلها. دخلت السحب. والله برافو. ايه شفتي؟ الحمد لله. هي بس انا عم اقول لك ما كنت متأكدة الصراحة، بس انه بتذكر انه بعد الهجرة، بعد ما هاجر النبي عليه الصلاة والسلام من مكة للمدينة بسنتين، هيك مذكرة. هو حاطين، لكون صريحة، الجواب في السنة الثانية من الهجرة في شهر شعبان. هلا أنا ما سألتك عن الشهر يعني، بس إنه سبطيها. هو انفرض قبل، أكيد قبل شهر رمضان. الحمد لله إنه انفرض، وعم يعني الله عم ببلغنا رمضان ونصومه، وهلا ليك قرب يخلص. كثير قطع بسرعة. أسرع رمضان، عن جد أسرع رمضان حياتي. ينعاد عليكم جميعا. يعني هلا فت على السحب ولا لا؟ بس تدفعي بتفوتي. مثل ما انت بس. يلا حطي لي اسمك please. يلا. مع رقم التليفون. اوه. وليكو مين انضم لنا. عم يطلع عليك يا سيرين حبيبي. سيرين هلا خلصت حط الاسامي على التليفون، بس ليكو مين بده يفوت اسمه بالقرعة، كان مصر انه يفوت بالقرعة. ف ما حطيت اسامينا. ييه. يلا ححطهم. شفتوا؟ يلا حتحطهم ونشوف مين حيطلع الرابح. سيرين سجلت الاسامي وهلا بدنا نبلش نسحب، بس في عنا حدا كتير مصر انه يشارك بالسحب. شو؟ يا حلو حبيبي. هو الرابح لهالاسبوع. لا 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 لا، ممنوع، بدنا نعيد السحب. شو سليم مع قرعة كمان؟ لا ريموف. خلص بس لا عن جد بدنا نعيد السحب لانه ما بتستاهل. عم بمزح بس لانه في ناس اكيد. يلا عيدي. يلا حشيل اسمي. okay. والرابح او الرابحة لهالاسبوع شيرمين مزهر. يي شو هالحظ يعني انه طلعوا اسمين ورا بعض. فرقع فرقع ريموف. لا. ماشي اوكي. ريموف ات. انا ما هين علي الا الاسم اللي فوق. يلا ام رامي، الف مبروك يا ام رامي. هلا بدنا ندق لها تيجي تستلم جائزتها. حبيبتي يا ام رامي تستاهلي. ايه حبيبتي. مرحبا. مرحبا يا عمري، كيفك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله يا قلبي تمام، انت كيف؟ الحمد لله حبيبي. نحن حطينا لك اسمك بالمسابقة، مذكرة؟ نحن تأخرنا بالسحب. مزبوط. مبروك، انت ربحتي هالاسبوع. بشرفك عم تحكي جد؟ والله حبيبتي هلا عملي لعندي تاخذ الجائزة. يا الله يكرمك برؤية الرسول يا رب، افرح فيكي احلى شرمين بالعالم، يا احلى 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 وحدة. حبيبتي حبيبتي يا رب. وانت كمان يا قلبي، انبسطت لك انا ربحت. حبيبتي تأمريني لك انت قلبي، انت خلي لي اياك خلي لي اياك يا حبيبتي. تأمري قلبي ان شاء الله. يلا بكره صوبك. ان شاء الله. انا على الحالتين بدي اخذ الوجبة. ايه صح صح حبيبة قلبي. ماشي يلا بشوفك حبيبتي. يلا bye bye bye. لكن ام رامي هي اللي ربحت معنا، والله انبسطت لها كثير هالمخلوقه، كانه انا اللي ربحت. عم فتش عليه، عم بتشكك بقدراتي سالين مثل العادة. لا بس خفت ما يكون محطوط، ناسي تحطيه. لا محطوط. فالف مبروك لام رامي، بعد عنا اسبوع ان شاء الله والجائزه الاخيرة بتكون. ينعاد عليكم مرة ثانية، والاسبوع الجاي حشارك انا بكل الاسماء لانه بتعرفوا جاي عيد وبحاجة لمصاري. شو رايكم انتم؟ اتفقتوا؟ اتفقتوا معي ولا لا؟ سيرين شو؟ اكيد لا. okay بس انا اتفقت انا وياها. يلا ينعاد عليكم رمضان كريم. هلا بنشوف مرام اذا قدرت تتصور بنصورها يوم تستلم الجائزة. لكن الف مبروك يا ام رامي، هيدي الجائزة $50، بتستاهل اكثر من هيك بكثير يعني. وينعاد عليك ونحن كثير بنحبك حبيبة قلبي، وإن شاء الله ينعاد عليكم، وأنا بحبكم كثير، وعن جد أطيب أكل أطيب أكل باكله وبذوقه هو بأكلات لبنان. حبيبة قلبي الله يخليكم، ودايما إن شاء الله الله يرزقكم، لأنه عن جد بعد ما دقت بحياتي لا أنا ولا كل حدا بيعرفكم إلا ما بيشكر فيكم وبأكلاتكم حبيباتي. شكرا كثير لكم. وألف مبروك. ميرسي كثير. ينعاد عليك رمضان. شكرا وعليكم يا رب، وكل سنة وأنتم بألف خير حبيبة قلبي. حبيبتي.